عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حلقة رقم 49 يا جماعة. والليلة حلقتنا فيها مجموعة من الأخبار، لكن قبل ما نبدأ يا إخواننا في الحلقة دي يا إخواننا بتمنى للناس اللي جدد علينا يعملوا سبسكرايب للقناة، واللي قدامى يعملوا لنا لايك، ونمشي فاصل كده ونجي. لكن قبل ما نمشي فاصل دايرة دايرة عين بدا هي ضد الأخبار وجزء اساسي من النظام الجديد، وهو جزء اساسي من الشباب الغلابه عيش الدنيا وعذابه ما تمنعنا الدبابه. MMA say that Muhammad Mata أنا عالرادي شافوا الموت بك. رجعنا لكم تاني يا اخواننا. زي ما قلنا لكم انه الليله عندنا مجموعه من الاخبار، والليله من اول الاخبار انه الاتفاقيه التي تمت والتي ألم بها الشعب السوداني عامه. ولكن يا اخواننا زي ما قلنا لكم انه هناك في بعض من الاشياء لا زالت يعني موجوده في الشعب السوداني، وده بتولد الاحتقانات. زي مثلا اللوحه دي بتاعت الفيديو دي. هذه اللوحة يا اخواننا والله بجد ما سمحة، يعني خلاص هو الزول اذا كان مجرم برضه ممكن يتحاسب، بس ما بالطريقة دي، بطريقة ثانية، لانه في جهة قضاء وفي جهة قانون. اي زول ممكن يتظلم فيها يمشي يفتح فيها بلاغ طبعا، فهو اذا صح فهي بيتحاكم يعني زيه زي اي واحد. لكن انا متاكد انه الناس اللي بيصيروا ضده وجوده ديل هم بس جارين عنصريات، لانه الزول ده جاي من خرب. لانه قبل اليوم انا كان سميت زول بيتكلم، واحد قاعد بيتكلم في السوشيال ميديا بيقول انه الدنيا دي فاتت وين لحد يجي قرابه يحكمونا. الكلام ده يا شباب يولد احتقانات، وبالتالي يا اخوانا يتمنى ان الناس يفهموا انه الدوله دي للجميع وليس لناس معينين. الناس اللي بيقولوا انه عسكريه 100% وبيقولوا مدنيه 100%، انتوا دايرين تفوتوا لوين؟ يا اخوانا بطلوا الخباء والجهل والتخلف والعنصريات اللي دراتوا فينا من الزمان الاستعمار، مرورا بالحكومات السابقه حتى حكومه امك العنبه ده. عين بدا دايرة دايرة عين بدا ده ما بينفع معنا. لذلك يا اخوانا بتمنى ان الناس يعرف اساسا مطالبه شنو، فما معناته مسكوني دم قصاد الدم لن نقبل الدية. فواحد يشوفها صغار جدا يعني ما فاهمين انه كلامي ده معناه شنو، قصده شنو ذات. تلقاهم حين الدم قصاد الدم نقبل شنو؟ ما نقبل الدية. هو فعلا الدم قصاد الدم في قتل الامد يعني. والله جد الناس اللي قتلوا امد ديل له مجلس عسكري له كيزان له حتى هو الحرية والتخريب، فهم يتحاكموا يعني يتحاكموا في النهاية يعني ما نخلوا عليهم حقنا. لكن ما معناتها نقولوا فيها في اي مكان يعني. اخي في وفود جايين من برا يقولوا السودانيين دول قليلين ادب ولا شنو يعني؟ ما تفضحونا قدام العالم يا اخي، عيب عليكم. الزول ده لو عندكم معاكم جريمه برضه بتحاسب، بس ما بالطريقه دي، بتحاسب في محكمه. شنو هنا في جلسه بخارج ما بجاي الدم قصاد الدم ما نقبل شنو يا اخوانا يا اخي، عيب عليكم الكلام ده. هاي نمشي تاني الخبر الثاني يا جماعه. قبل ما نمشي الخبر الثاني انا نسيت يا اخي وبعليا شلبوك من الخبر الثاني يا اخوانا بيتعلق بالاستفزاز الافترائي القبيح الذي قامت بها على عضو مجلس السيادة دي. البقرة دي اسمها حنان نجوى خاسم مذيعة العربية قام بتنبيه القباشي تنبيه مفترى. قال له ركز في الكاميرا ما تركز في الكاميرا، ركز عليه وخل باقي الشباب بتقول يا اخي معقوله. لكن انت قصدك قباشي بخاف من الكاميرا ولا قصدك شنو الحكايه؟ ان السودانيين خوافين ولا الفهم شنو؟ انا داير نعرف بس انتم مذيعين بتاعت انا شايف من بدايه الثوره في ناس كده قاعده بتقل في ادبها يعني. الدول هم ما من السودان اصلا، من خارج السودان بتقلوا ادبهم للسودانيين. المشكله شنو؟ انتم مشكلتكم شنو مع السودانيين؟ متاكدين من السودانيين؟ الحاسس شنو بالضبط يا نجوى خاسم وخيرك انتوا عملوا حسابكم، بالذات انتوا ناس قناه العربيه وناس قناه الجزيره، وفي بعض منهم معرصين جدا بقيتوا تلفوا الدور
يا اخواننا اقولوا ساكت احسن من ما نخطوكم تحت كاميراتكم ده ونخلوكم تصوروكم في الاعلام بطريقه كده ما بينفع، ما بيليق بكم ولا بيليق بالمجتمع الثاني. لذلك احترموا نفسكم. فواحد خليه حاسب كلماته قبل ما ينام. فالبلاء موكول بالقول. انت بتعرف المثل ده قديم صح؟ قناة العربية وأدفع قنوات في العالم كله قاعد يعني مباشرة لما قالوا هناك في اتفاقية بين المجلس السيادي و أقصد بالمجلس العسكري وأخوة إعلان الحرية، خلاص هذا المجلس ده اتفاق نهائي. ندفوا الكاميرات لموه وجابوها بدري مع الزول دي بالذات يعني جابوها بدري. قال إنه هم دارين ينقلوا الأسبقية في الحدث، قال ناقلين الأحداث. لذلك بعد ذاك جاي تعمل لنا افتراء أنت يا. أتمنى إنه تحترم نفسك يا. وبعلي شلبوك مني. الخبر الطالب المشير عمر حسن أحمد البشير في جلسته الأخيرة بيوم السبت الماضي اعترف بأن هنالك مال في بيته، المال بالنسبة من ممتلكاته. فقال إنه هذا المال تم التسليم له من السعودية، لكن المهم في ده كله في حاجة خامد. طيب سلم له السعودية ليش؟ هو ده السؤال الداير المجتمع السوداني كله حابب يعرف عنه. لماذا استلمت هذه المال من السعودية؟ واضح جدا انه البشير واحد من اثنين، يا متآمر ضد الشعب السوداني مع السعودية ومشتري، هو اصلا مؤامر مع الشعب، مؤامر مع السعودية ضد الشعب السوداني. لكن السبب هل انه هو اشترى منشآت بتاعت السودانيين لصالح السعودية، ام انه اشترى الجنود السودانيين لحربوا في اليمن لصالح السعودية؟ وقال انه المال ده تم تسليمه له عن طريق طه عثمان مدير مكتب البشير، اللي هو الان حامل الجنسية السعودية وشغال في الديوان الملكي السعودي. شوفوا المؤامرة كيف يا جماعة. مباشرة خانوا لما البشير وحكومته انتهت. فمن المفترض يا اخوانا انه الناس ينتبهوا، لانه في مهندسين وبالذات العنبة ده يعني لا ده هي يا اخوانا. هو والله جد الحزن والصحصح بجد انه السودان والله محتاج لوقفة الشعب السوداني. بتمنى انه الناس اللي بيعملوا شغالات جانبية دي من المفترض انه الناس يعني يقف معهم وقفة حقيقية والله، لانه بيحتاجوا حسم، لانه لو ما في حسم الدولة دي ما بتطور. فبجد في حاجة اسمه حسم. فالمجلس العسكري ده اقسم بالله قصر عديل في حاجة اسمه هيبة الدولة، لكن انه شاف الشعب هو الخوي المسيطر، فمش هيبة الدولة هو المسيطر. فبالتالي يا اخوانا بتمنى انه الناس يحترموا المخامات بتاعت الناس اللي هم قدموهم. فالحكومة السيادية الآن الموجودة في السودان ليس المجلس العسكري وليس المدنيين براو، فمختلط عبارة عن قوات هجين سودانية قوات هجين سودانية يا جماعة، قوات هجين سودانية. بالتالي يا اخوانا مش قوات هجين سودانية، قوات انتقالية يا خلينا داربنا انا يا اخي ولهم قوات هجين سودانية يعني عشان مشاكل دارفور الكثيرة دي خلانا نمسك في قوات الهجين السودانية ولا شنو. فبالتالي يا اخوانا بتمنى انه الناس يقفوا مع الحكومة المنتخبة على الاقصى. انتخاب شنو يا اخوانا؟ انتخاب ما بدري. بتمنى انه الناس يقف مع الحكومة الانتقالية دي لحد يوصل البلد دي لبر الامان في الفترة القادمة. واتمنى انه السودان يتطور ويجيب على رجليه، رغم من انه ناس ديل ما بدنا نجيب على رجلينا طبعا، لانه هم قاعدين بيستثمروا بنص من دمنا لما نكون واقعين، لما نجيب ما بقدروا بنص من دمنا. لذلك بتمنى انه الناس يجيب ينتبه للحتة دي، وبالذات الناس المسؤولين الكبار فيهم مندسين وخاربين البلد. فبالذات زي مثلا زول قلسي بشوية جاب قروش لأما كمر بالشا. فبجد يعني ما انه حقوا الناس يجيب عليه، لأنه جد والله يا اخوانا الزول ده مجرم شديد، لأنه دمر البلد بتصرفاته الوسخة. لذلك حقوا الناس ينتبهوا عليها والله، ما سمحوا تصرفوا وكلامات. يعني شوف الأخطاء بتاعته بقت تظهر واضحة جدا. إنه من قبل كان جاب قروش لأما قشة وعسى احتمال يكون خدت نية للمجلس العسكري، لكن المجلس العسكري الآن بقت عنده شعب مع الشعب وكده ما بتقدر عليه حتى لو خنيت لنا
وامك بش ذات اللي جا قال لنا دايره وين الإنا بدل. سلام.